Salam alaikum, bonjour les conducteurs. On continue avec le cours La connaissance des bâtiments, des routes et des ouvrages d'art. Demain, on a la connaissance des murs de quai. Les murs de quai sont les murs de soutènement qui sont en bordure de la mer. Ou plutôt en bordure de l'eau. Ça va on la mer ou des rivières. البحار ولا الأول. إذا on commence avec la connaissance ديال les types ديال هاد لي ميور هادو. إذا دابور هاد لي ميور دو كي على حسب لومبلاسمون ديالهم يقدروا يكونوا دي ميور دو كي ان ميور دو كي فلوفيال ولا ان ميور دو كي ماريتيم. ان ميور دو كي فلوفيال هو اللي كيكون في البوردور ديال لي ريفيير ياك، وكاينين لي ميور دو كي ماريتيم اللي كيكونوا في البحر كيكونوا قبالة البحر. على حسب لا ستركتور ديالهم il y a plusieurs types. وكاين واحد لو كا بارتيكولي ديال لي ميور دو كي ماريتيم هما لي ديك، هما لي ميور اللي كيكونوا عندهم الماء دي دو كوتي. غادي نشوفهم كاع اللي هما فيهم واحد دو تيب برينسيبو اللي هما لي جوتي اي لي مول، غادي نشوفهم تو دو سويت. اذا كومونسون مع la définition de les murs de quai. Les murs de quai sont des murs de soutènement très particuliers construits en bordure des rivières ou des mers, avec une double utilité. D'abord tenir les terres, le côté qui est de la poussée de et de l'autre côté qui est la poussée de l'eau, et faciliter l'accostage des bateaux ainsi que leur chargement. يعني كيسمحوا لنا نربطوا فيهم نأنكروا فيهم لي باطو لي نافير اللي كيجيو باش نعمروهم بلي مارشونديز نهبطوا منهم الناس انسي دو سويت. يعني عندهم هذا الدور ديال السوتينمون والدور ديال الفاسيليتي داكوستاج دي باطو. اذا قلنا بالنسبه للنوع ديالهم كاينين لي فلوفيو كاينين لي ماريتيم. Les murs de quai s'étudient comme les murs de soutènement. يعني كيكونوا كيتعرضوا لي بوسي كنضرفوا لا stabilité ديالهم vis-à-vis le renversement, vis-à-vis le glissement. Mais ici le mur doit être stable sous l'action des terres et sous l'action des eaux. يعني عليه واحد double poussée que celles-ci se produisent isolément ou simultanément. يعني يقدر يكون داك la pression في نفس الوقت يقدر يكون ماشي في نفس الوقت. غادي نبداو مع لي ميور دو كي اللي كيكونوا في الويدان في الانهار فلوفيال. غنشوفوا واحد المجموعه ديال لي ستركتور. فوالا باغ اكزومبل سيت بروميير ستركتور كنلاحظوا بان عندنا هنايا ان مور انكليني، لانكلينيزون ديالو هي 1 sur 1. هاد المور هذا كيتكون واحد لاكوش اللي فيها ان مور اون بيير او مويلون ماسوني، وتحت منها واحد لاكوش دو بيتون. فوالا هاد لا ستركتور هادي عندها واحد لونكراج لتحت باش تبقى ستابل. هاد لونكراج هذا معمول بواحد البيو. هاد لو بيو الي بروتيجي باغ واحد لونغوشمون باش الماء ميحيدش افيك لو طون لو سول اللي كيغطي هاد لو بيو هذا. كنلاحظوا هنايا لا هوتور ديالو. هنا كنعملوا لي زونكراج فوالا، سواء بعدا كنعملوا لي زونكراج ديال فوالا كتلاحظوا هاد لا ستركتور باش كيزيد يتونكرا هاد لو ميغ هذا في لو سول ما يوقعلوش لو غليس. عندنا اون اوتر ستركتور هنايا كتشبه شويه الاولى، فيها دي شويه ديال لا ديفيرونس. دابور كتلاحظوا بان لو بون سول اولا بليتو لو سول ناتوريل فين كان، وفوالا لو شونجمون اللي عملنا باش نعليو على حساب لو نيفو ديالنا باش نعليو pour avoir واحد لا بلاتفورم اللي هي فاسيل ا utiliser ا exploiter. هنا عندنا ان بافي يعني واحد بحال غنقولوا واحد لو سول réalisé par des roches choisies bien choisies fondation en béton. هنا عندنا واحد une première couche فيها لي مويلون اللي بحال اللي غادي نقولوا hérissonnage. وعاد كاين لو مور برينسيبال. فوالا هاد لو مور برينسيبال il est réalisé par
ان مور اون ماسونري، يعني هذا ان مور اون ماسونري تحت منه اللي غادي نقولوا ان بلوكاج. لا ميم شوز هنايا داك لونكراج اللي شفنا توتالور في الشكل الاخر، هاد لونكراج هذا نعملو بواحد البيو، هاد لو بيو الي بروتيجي باغ لونغوشمون. فوالا لا بونت هنايا الي بلو فيرتيكال، فوالا كتلاحظوا بان لا بونت هنايا الي بلو فيرتيكال. نشوفوا ان اوتر فيغور هنايا ان اوتر مور دو كي فلوفيال. شنو كنلاحظوا في هاد لو مور دو كي فلوفيال؟ دابور كنشوفوا هنايا عندنا واحد لا بروميير إليمون اللي هو السوميل دو فونداسيون، فوق منو هاد المور اللي هو اون غودون يعني فيه تدريجات. هنايا بريسك فيرتيكال، كتلاحظوا لا بونت عاملين لو فروي ديالها 1/10 يعني بي ايت ايكال ا 10. هنا عندنا لو بافي، لو بافي فيه لو بورن دامار، هاد لو بورن دامار هو اللي كيتربطو فيه لي نافير. كتلاحظوا هنايا في هاد البارتي هادي اللي غتكون مستعملة بكثرة عندنا ان بارمون مولون داباري، يعني دي مولون اللي هما بيان طايي اللي مقطعين مزيان، سواء هنا في هاد لاغيط هذا ولا في واحد لا بارتي امبورطونت من لا هوتور كامل. و لو تيغان ناتوريل كتلاحظوا فين كان لو تيغان ناتوريل. الوغ هادشي هذا كامل غادي يعمل من بعد لو غومبلي. دائما كنعملو هاد لونغوشمون بور بروتيجي لي سوميل اللي كيكونوا في الماء. كتلاحظوا لا هوتور ديالو عندنا 6 ديال المترو. فوالا ce mur est de 6 mètres de hauteur sur un bon sol, عنده لا فورم trapézoïdale à redond etc. هادشي اللي شفنا في الماء. هنا عندنا ان اكزومبل غيال ديال لي مور دو كي فلوفيال. بيان سور كتعرفوا بان كاينين بليزيور فيل دون لو موند اونتي اللي كيكونوا ما عندهمش البحر وعندهم دي ريفيير، دي غون ريفيير اللي كيستعملوهم لي نافير. الوغ ديك لي نافير كيتستعملوا بزاف في الحركه ديال المسافرين، في لو ترونسبور ديال لي مارشانديز. سي بوركوا كنحتاجو بزاف نعملو هاد لي مور دو كي في لي بور اللي كنحتاجوهم، اللي كنستعملو فيهم او كنستعملوهم في ترونسبور دي بيرسون اي دي مارشانديز. كوم فو فويي باغ اكزومبل في هاد لا فيغور هذا، هنا عندنا واحد العمليه ديال لي ترونسبور دي مارشانديز. هاد ليكزومبل هذا كيتكون دو بارتي، واحد لا بارتي اللي غتكون لا بلوبار دو طون سو لو، واحد لا بارتي اللي غادي تكون الفوق. دابور لا بارتي اللي هي انفيريور لا فورم ديالها ريكتانغولار يعني، alors que la partie supérieure la forme ديالها trapézoïdale. la partie supérieure كتلاحظوا فيها لو بورن d'amarrage. بالنسبة لا partie inférieure il est réalisé comment؟ il est réalisé بواحد la structure كتسمى باتاردو دو بالبلانش. باتاردو دو بالبلانش بعدا دابور هنايا عندنا هاد الريكتونغل هذا كيكون محاط بواحد المجموعة ديال لي بيو هادو. هاد لي بيو ما بيناتهم دي بانو ميتاليك اللي كيتسموا دي بالبلانش. هاد لي بالبلانش لو بوت منهم كيكون في نفس الوقت الفاسيليتي ديال الرياليزاسيون، وفي نفس الوقت من بعد كيبقاو تما بور لا بروتيكسيون ديال هاد لي بيو. ومن بعد هاد لا ستركتور كنحميوها بحال اللي شفنا دائما لي زونغوشمون. لاحظوا دابور بان في لو تيغان ناتوريل فين كان، يعني ملي عملوا هاد لا ستركتور هذا راه كان هنا الماء وكان هنا الماء. عندنا واحد المجموعه ديال لي فيغور اللي غادي نحاولوا نشوفوها. فوالا بعدا دابا هادو هما لي بالبلونش اللي هما كيكونوا دي ستركتور ميتاليك اللي كيتركبوا على بعضهم باش كيعطيونا واحد لا سيرفاس اللي هي ايبونش اللي كتمنع لو ماكسيموم ان الماء يدخل في ديك بلون بلاسمون اللي حنا خدامين فيه. فوالا هنايا في هاد لا فيغور هذا اللي ديجا رياليزي. كتلاحظوا هاد لي بالبلونش محاطين ببعضهم وكيحيطوا بهاد البلاصه اللي كنخدموا فيها. كتلاحظوا هنايا الفراياج، يعني هنا غيكون واحد لا ستركتور اون بيتون ارمي. فوالا هاد لي بالبلونش يقدروا يكونوا بروفيزوار ويقدروا يكونوا دائمين، يعني يقدروا من بعد يحيدوهم ملي البيتون يوقع له الدورسيسمون ويقصح، ويقدروا يخليوهم باش يزيدوا في لا ريزيستانس دو ستركتور. طبعا هنا في الاول ملي كيحطوا هاد لي بالبلونش كيكون عندنا هنا الماء، كنخليو الماء باش كنقدروا نخدموا.
هنا كان واحد لا فيغور اخر اللي يلاه حطوا هاد لي بال بلونش باقيين ما خواو الماء اللي هنا باش يخدموا لا ستركتور ديالهم اللي خاصهم. هنا اون اوتر ستركتور كتشارك بزاف ديال لي كاركتيرستيك مع الاشكال اللي شفنا توتالور. هنا عاود عندنا ان بارمون دو مويلون داباري اللي هما بين طايين اللي مقطعين بواحد لا فورم اللي هي دقيقه. كتلاحظوا هنا ان عملنا لي بيو دائما ملي كنعملوا لي بيو كيعني هادشي بان لو سول دو موفيز كاليتي. هنا غتلاحظوا ان لي بيو اون بوا والبلونش اللي هنا حتى هي اون بوا عاد فوق منها واحد الماس كوش دو بيتون اي لو مور دو سوتينمون. كتلاحظوا لو تيران ناتوريل فين كان. نزيدو هنايا هادي واحد لا ستركتور هادي كتسمح لك ان تعطيك واحد البلاتفورم اللي هي امبورطونت فوالا. ولا ميم شوز كتحتاج هاد لي بيو هادو بور افوار واحد لا ستابيليتي اللي هي ماكسيموم سوفيزونت اللي كنستعملوها بزاف خصوصا في لي مور دو كي فلوفيال. مانتنو غادي نشوفو لي مور دو كي ماريتيم. الماريتيم كيكون كيتميزو ان كيصطدموا بهم لي فاغ وكيكونوا لا ناتور ديال الماء عندها واحد لاكسيون شيميك افيك لي سيل بلو دونجوروز بور ليميرتيوف. دونك كنحتاجو دي بريكوسيون اضافيين. هنا هنا يعني هاد الشكل هذا كيعطينا واحد البلاتفورم رياليزي ابري افوار رياليزي هاد المور دو كي ماريتيم. عندنا واحد لا فورم اخرى هي هادي. كتلاحظوا هادو اللي هنا هما لي بورد لا مار اللي كيتركبوا فيهم لي نافير. هذا ان بو بلوز اونسيان. هنا في هاد المور هذا كنلاحظوا واحد لا هوتور اللي هي تري امبورطونت 4 بريسك 14 متر. عنده واحد لا فورم اون رودون متدرجه. عندنا لونغوشمون بور بروتيجي لو فونداسيون. هنا on n'a pas fait des pieux, c'est-à-dire le mur يعني هاد la forme هادي il a été suffisante pour que le sol puisse supporter le poids ديالها. هنا عندنا une autre forme. هاد la forme هادي شنو فيها؟ فيها دي بلوك ارتيفيسيال اون بيتون متدرجين في لي ديمونسيون ديالهم محطوطين فوق بعضهم. هنا عندنا لي بلوك دو طاي فوالا. وفي الفونداسيون on a protégé هاد لي بلوك لي زونروشمون دي غروند كونتيتي دونروشمون من لي دو كوتي فوالا pour avoir قلنا une stabilité اللي هي ماكسيموم. هاد لا فورم هادي كنلاحظوا فيها لو مور برينسيبال فيه لي رودون حتى هو فيه لي بيير دو طاي وتحت منه ان اوتر ستركتور اون بيتون. وفي نفس الوقت هاد لا ستركتور اون بيتون فيها لي بيو. هاد لي بيو كاين اللي فيهم لي فيرتيكال كاين اللي فيهم لي انكليني وعاد كاين ان بيو دو بروتيكسيون. هنايا تلاحظوا هاد الشراط الكحل اللي هنا وهنا هادو لي بال بلونش يعني بحال ديك لي ستركتور ميتاليك اللي شفناهم اللي كيكون غالبا في الاول الدور منهم هو فاسيليتي ديكزيكسيون باش هاد البلاصه كنحيدو منها وكنخدمو على خاطرنا. هادي اون اوتر ستركتور الا كانت كتميز بلا لونغور بزاف كتكون كتراوح ما بين لي بيو ما بين ان بيو اي ان اوتر بيو بعد منه بواحد المسافه معينه وبيناتهم كيكونوا هاد لي زيليجيسمون pour minimiser la quantité des matériaux utilisés. إذا كتلاحظوا كاين واحد المجموعة ديال الأنواع. غنهضروا دابا غابيدمون على ce qu'on appelle les digues. Alors qu'est-ce que ça veut dire les digues? Les digues sont des ouvrages destinés à protéger les côtes contre l'action destructive de la mer. يعني الدور ديالهم الأولي ولا الرئيسي هو الحماية ديال الساحل من يعني من القوة ديال الأمواج. Dans certains cas ils permettent de réaliser des ports artificiels. كنستعملوهم بزاف في لي بور وكنكريو بهم d'autres ports. Les ports artificiels. L'extrémité libre de la digue est généralement renforcée et prend le nom de mesure. يعني l'extrémité ديال الراس ديالها كيتسمى ان ميزور بلوتو. كاين فيهم واحد المجموعة ديال الأنواع غادي نشوفوهم هنايا ولا بلوتو جوج ديال الأنواع رئيسيين. هنا كنلاحظوا واحد لو بور فيه واحد المجموعة ديال لي ديك ياك
هاد لي ديك هادو كاين اللي كيكون لو بوت برينسيبال ديالهم هما يوقفوا الامواج صافي، وكاين اللي كيكون لو بوت برينسيبال ديالهم هو كيعطيونا واحد لا فاسيليتي في يعني في لاماغاج ديال لي نافير، يعني كنأكوستيو فيهم لي نافير بحال اللي غنقولو كنكبروا لو باركينغ ديالهم بور لي زوتيليزي. Par exemple, quand la digue partant du rivetage limite un chenal de port, يعني ملي بحال غادي نقولو كتضيق الممر اللي كيدخلوا منه لي نافير، elle prend le nom de jetée et quand elle est placée à l'entrée d'un port pour briser le choc des vagues c'est un mot. ملي كيكون الدور منها الرئيسي هو توقف الامواج تنقص من القوه ديالهم كيتسموا لي مو. يعني في هذا الشكل هذا هاد لو ديك برينسيبال سي ان مو. هذا الدور ديال الرئيسي هو ان لو بور ميوقعش فيه واحد الحركه بزاف ديال الماء بور كو هاد لي نافير هادو هاد لي باطون ميوقعولهمش دي زوندوماجمون. الوغ هاد لي هادو كتبروتيجي من لا فورس ديال لي فاك. بالنسبه لا ستركتور ديالهم كتلاحظوا كنستعملوا دي فونداسيون اون غرو بيير دي بلوك دو بيتون. لي ديمونسيون ديالهم كيكونوا اون لارجور امبورطون، علاش؟ حيت هما كيكونوا اون بيرمانونس سو بريسيون امبورطون، الوغ لا ستابيليتي ديالهم اي تري امبورطونت. كنشوفو هنايا كيف الفخين ديالهم لي فوالا كتلاحظوا لا ستركتور ديالهم كنستعملو دي روش دي غران روش دي غران بلوك دو روش. هاد لي بلوك يقدروا يكونوا كونكاسي وصافي، يقدروا يكونوا بريفابريكي. فوالا هنا اون اوتر فورم كتلاحظوا هنايا يعني هاد لي ديك هادي هذا كيستعملوا حتى بالنسبه ل يكون عنده حتى ان بوت اللي هو توريستيك. وعاد عندنا دي يعني دي زوتيليزاسيون يقدر يكون فيه دي زوتيليزاسيون ديال لا بيش ديال لاكوستاج ديال لي نافير دو ترونسبور دي مارشانديز اي دي بيرسون. الوغ ميرسي بور فوتر اتونسيون. الحصه الموزه ان شاء الله سي بور لا ديرنيير بارتي ديال هاد الكور هذا اللي هو لي تور اي لي فونداسيون سبيسيال، الابراج و لي فونداسيون اللي هما خاصين بارتيكولير. الوغ شكرا، على بروشين سيونس ان شاء الله.